السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في لاشين ديالكم سيمفانو بيت اس اكس توداي وفاك كاع العديان وكاع النصابه. ديديكاس ليكم الاخوان، ديديكاس لي زادمين سكوادرا نابولي ماريو شبح خونا سمايكا. اللي عندي الجروب الاخوان تلقاو في الديسكريبشن. تحيه لكم من اول قائمه لاخر القائمه. شكرا على اللي جامع لي كومونتير ديالكم وصباحكم مبروك. بصحه الخوت اللي خداو الماتش ديال الراجل البارح دوسبي راه دخل. كاين اللي خدا السكور اكزاكت عاوتاني تشكى عليه بوحدو راه تخلص فيه بصحه الناس اللي تخلصوا في هذا الماتش. واخا كانت تسرق علينا من الجروب، كانوا داو شي ناس وحدين اخرين وباعوا لوحدين اخرين عاوتاني بفلوس. باعوا لولاد الشعب من الاخر، باعوا لولاد الشعب بفلوس. المهم ما علينا خوشي. الماتشات اللي عندنا اليوم كاين شي 40 ماتش غيكونوا مفاجآت الخوش. بالنسبه لي ماتش اللي كنظن غتكون فيهم السيربريز راه غادي تشوفوهم معايا، وفي الاخر غادي نقول لكم ولا كل اللي دابا غادي ندوز عليها غادي نقول لكم لي ماتش اللي تقدروا تلعبوا. عندنا كريستال بالاس مدخله هدرسفايلد في لا ليست الاولى حطينا اس. مانشستر مدخله واتفورد حطيناهم تما اس. عندنا ليزينغ مدخله هيرتا برلين في الدوري الالماني حطيناهم بلوس. اليوفي مدخله امبولي حطيناهم اس بي. هيرينفيا مدخله اكسيليسيور حطيناهم بلوس. كولو مدخله ديبور ايكيك في الدوري الشيلي حطيناهم اس. هاد لا ليست الاخوان كيبان ليا فيها مانشستر مزيان، كريستال بالاس مزيان. هاد لا ليست الاخوان كامله مزيانه، ما نقدرش نقول لكم شي ماتش حيدو كامله من اليوفي من هيرينفيان كولو كامله مزيانه. نشوفوا لا ليست الثانيه. ينيسي مدخله روبين كازان حطيناهم دوس في الدوري الروسي. روستوف مدخله اورال حطيناهم بوت هما في الدوري الروسي. هارتس مدخله ابيردين في بريمير شيب ديال اسكتلندا حطيناهم دوس بي. مونتروز مدخله سترانيير حطيناهم دوس بي هما في هادو في ليغوان ديال اسكتلندا. تريليبورغ مدخله غيز حطيناهم بلوس في الدوري السويد في لاكوب ديال السويد. الدوري السويدي يمكن هذا ماشي لاكوب، الدوري السويدي هذا يلا غيبدا. نشوفوا لا ليست الثالثه. راني نقزت لا ليست الثانيه حيت ما كتبشاش غلطت فيها. ريك جافيك مدخلها في نار في جوردور حطيناهم بلوس في لاكوب ديال ايسلندا. فاليرينجا مدخله مجوندالين في الدوري النرويجي حطيناهم بلوس. الدوري النرويجي هذا حتى هو يلا غيبدا. سيرو بورشينو مدخله ليبرتاد حطيناهم بلوس في الدوري الباراغواياني. بنفيكا مدخله طونديلا حطيناهم اس بي. سي اف ار كلوج مدخله استرا في الدوري الروماني حطيناهم اس. نسيتش ما قلتش لكم لي ماتش اللي تقدروا تعزلوا من هاد لا ليست الثانيه. كاين فيها البلوس الاخوان ديال السويد، وكاين فيها الدوس بي ديال ليغوان ديال مونتروز وسترانيير. الدوس بي هو راه مزيان كيبان ليا. روبين كازان دوس تا هو مزيان، ولا خفتوا منهم لعبوهم دوبل شونس، ولا ما عجبوكمش ما تلعبوهمش لان شويه كوطات ديالهم طالعين. بالنسبه لهاد لا ليست كاين ريك جافيك بلوس مزيان. بنفيكا اس بي هو مزيان. سيرو بورشينو البيوش ديالها هو مزيان مع ليبرتاد. شوفوا لا ليست الخامسه. لوزير مدخله بازل حطيناهم اس بي. بوستن ريفير مدخله بينارول حطيناهم بيوت في الدوري الاوروغواياني. نيو انجلاند مدخله مينيسوتا حطيناهم دوس بي. نيو انجلاند راه في اكفس ياماشا الاخوان، ماشي في الكرون فورم عليها. مينيسوتا دوس بي طلعت لي في الحساب دوس بي. ماشي غنقول لكم مينيسوتا واعر على نيو انجلاند، ولكن طلع لي في الحساب دوس بي ديال مينيسوتا راه حنا حطينا دوس بي. كانساس مدخله موريال حطيناهم اس بي في الدوري الامريكي. اراغوا مدخله كارابوبو في الدوري الفنزويلي حطيناهم دوس. لا ليست السادسه. استون فيا مدخله بلاك بيرن حطيناهم دوس. هاد الماتش الاخوان راه كنظن تكون فيه سوربريز. دوس ولا دوس بي ديالو مزيان. ليدز مدخله ميلوال حطيناهم اس. شيفايلد يونايتد مدخله بريستول سيتي حطيناهم اس. سكونشورب مدخله اف سي ويمبلدون حطيناهم بوت في ليغوان ديال الانجليز. ستراسبورغ مدخله غانغون حطيناهم بوت في لاكوب ديال فرنسا. لا ليست السابعه. ناسيونال بوتوسيا مدخله سان خوسي حطيناهم بلوس.
لوديغوريتش مدخله بيرو حطيناهم اس بي ولا اس اونديكاب في الدوري البلغاري. كولو مدخله دي بور ايكيك هاد الماتش عاودنا اس. ملادا بوليسلاف مدخله سبارتا براغا حطيناهم دوس في الدوري التشيكي. ماكارا مدخله يونيفرسال كاثوليكا حطيناهم بيوش ماركيو بجوج. غادي نرجعو عاوشاني لا ليست الخامسه نقول لكم شنو تقدروا تعزلوا منا. بينارول الاخوان مزيان، ومينيسوتا دوس بيش هو كيبان ليا مزيان. بالنسبه لهاد لا ليست كيبان ليا بلاك بيرن دوس بي مزيان، هو اللي كيبان ليا في هاد لا ليست. لا ليست السابعه البلوس ديال ناسيونال بوتوسي مزيان الاخوان. الاس بي ديال لودوغوريتش هو مزيان. كولو اس ديالها راه قلنا لكم في الاول مزيان. ماكارا البيوش ديالها تا هو مزيان كيبان ليا. اعتذار كمارو غرونيين. هذا الماتش الاخوان هو كنظن تكون فيه سيربريز. غرونيين راه شي 11 ماتش الاخر لا يمكن ما خاسراش. اما دوس بي بجوجهم كيبانوا ليا مزيانين. هيريني فيا مدخله اكسيديسيور حطيناهم بلوس. خطافي مدخله لي خاناس حطيناهم اس. الافيس مدخله اتلتيكو مدريد حطيناهم اس بي. اوستاند مدخله اوبن حطيناهم اس. ناسيونال بوتوسي مدخله سان خوسي. هذا الماتش عاودنا راه كنا حطينا ديجا بلوس كيبان ليا قلت لكم بلوس ديالو مزيان. بالنسبه لهاد لا ليست اللي بغى يلعب غرونيين دوس ولا دوس بي مزيان. اما اللي بغى ياخذ ماتشات يشاركهم بحال اللي كنت قلت لكم في لي ليست الاخرين يشاركهم مع الماتشات اللي عزلت لكم من لي ليست. كيبان ليا البلوس ديال هيرينيفيان وكيبان ليا الاس ديال خطافي والاس ديال اوستاند هادو مزيانين. لا ليست تاسعه مارسيليا اس بي كونتر انجرس في الدوري الفرنسي. دورشموند مدخله وولفسبورغ حطيناهم اس. نورنبورغ مدخله اوكسبورغ حطيناهم دوس ولا دوبل شونس بالنسبه للغروميز. فيردر بريمن مدخله ماينز حطيناهم دوس. هذا الماتش الاخوان هو كيبان ليا تقدر تكون فيه سيربريز دوس ولا دوس بي ديال ماينز. اليوفي مدخله امبولي حطيناهم اس بي. بالنسبه لهاد لا ليست الاخوان مارسيليا واليوفي مزيانين. دورشموند حتى هي كيبان ليا مزيانه. دورشموند ما غاداش تزقل هذا الماتش. دورشموند ان شاء الله يسالي اس. هادشي اللي كاين عندنا الاخوان. تبارك الله عليكم. وكما قلت لكم بصحه الاخوان اللي خداو الماتش ديال الرجاء كنعاودها وكنأكد عليها لانه ماتش اللي تسرق علينا خوش. بقات فينا هاد الشمشه هادي ولكن ان شاء الله ما تعاودش. راه الغربال خدمناه البارح وغادي نعاودو ثاني ان شاء الله نخدموه حتى نطيحو في هاد خونا اللي كيخرج لينا الماتشات. غنخليكم الاخوان مع لي ريزولطا اللي قدرنا نشدو البارح.
هادشي اللي كان عندنا الاخوان، تهلاو ليا في ريوسكم، تبارك الله عليكم والله يسخر الجميع. نسيت ما قلتش لكم الاخوان، بالنسبه للناس اللي كتلعب في البيت وما كتربحش، ما عليها غير تدخل للجروب، غتلقى النمره ديالي مع لي زادمين ديال الجروب، كتب لي ان شاء الله وغادي يكون الخير. تهلاو ليا في ريوسكم اخوش والله يسخر الجميع.